أنا عندي شهادات كتير. أنا بعمل أبحاث كتير. أنا عندي خبرة طويلة. أنا بتعب كتير. أنا بعطي من قلبي. أنا مسؤوليتي كبيرة. واقف على رجلي كل النهار. ما في ضوء كفاية. دخان كتير. كتير شوب. ما في تهوية. كتير برد. كتير تعب. أنا بشتغل تحت الأرض. تهوية مش ماشي. ضوء كتير. كتير تعب. ظروف عملك، خبرتك، علمك، مسؤوليتك، جهدك، كل هالعناصر بتحدد المساواة بقيمة عملك وأجرك.